نتلاقاو في فيديو جديد مع فيديوهات كازاكو.com. في هذه الفيديو غادي نشوفوا شنو المعنى ديال متغير عشوائي ديال الامل وديال المغايره. الوغ اول حاجه غادي نعتبروا المثال التالي: صندوق كيحتوي على كرتين بيضاء وكرتين سوداء، لا يمكن التمييز بين الكرات. كنسحب تأنيا وعشوائيا كرتين من الصندوق. حدد قيمة العدد غرانت إكس الذي يمثل في كل سحبة عدد الكرات البيضاء المسحوبة. نقراو مزيان لي نونسي. غادي نبداو اول حاجه بتحديد شنو هو كون الامكانيات اوميغا. شنو غادي يقدر يكون فيه؟ اما جوج الكرات بيضين بي 1 بي 2، اما كره بيضاء وكره كحله بي 1 ان 1 بي 1 ان 2 و بي 2 ان 1 و بي 2 ان 2، اما جوج الكرات كحلين ان 1 ان 2. دونك كون الامكانيات هذوما لي بوسيبيليتي اللي كاينين فيه. الوغ حدد قيمه غرانت اكس الذي يمثل في كل سحبه عدد الكرات البيضاء المسحوبه. في الحاله الاولى عندي جوج كرات بيضاء، في هذه الحالات كاملين عندي كره بيضاء وحده، وفي هذه الحاله عندي صفر كره بيضاء. دونك هادشي كامل غادي نعبروا عليه هنايا. الوغ غرانت اكس كيساوي 2 في حاله السحبه بي 1 بي 2، كيساوي 1 في حاله بي 1 ان 1 بي 1 ان 2 بي 2 ان 1 و بي 2 ان 2، وكيساوي 0 في حاله ان 1 ان 2. الوغ اكس كيتسمى متغير عشوائي، واي متغير اي فاريابل كتربط امكانيه بعدد حقيقي كيتسمى متغير عشوائي. لاحظوا معايا غرانت اكس ربط لي امكانيات من اوميغا بواحد العدد حقيقي اللي هو 0 هنايا باغ اكزومبل، ولا 1 هنايا، ولا 2 هنايا. تري بيان. ليكون اوميغا فضاء احتمالي منتهي، كل تطبيق اكس من اوميغا نحو ار يسمى متغير عشوائي على اوميغا. المجموعه اكس دو اوميغا اللي كتساوي كاع القيم اللي تقدر تاخذها غرانت اكس، بحال قبيله لقينا 0 1 و 2، اش كتسمى مجموعه القيم التي ياخذها المتغير العشوائي غرانت اكس. الحدث غرانت اكس كيساوي ا هو مجموعه الامكانيات من اوميغا التي يمكن ربطها بالعدد الحقيقي ا. بحال قبيله فاش شفنا ليكزومبل ديال عدد الكرات البيضاء، الحدث غرانت اكس ايت ايغال 1 باغ اكزومبل، كان كنت كنقصد به هما الحالات اللي فيهم كره بيضاء واحده، اسافوار ان 1 بي 1 ان 1 بي 2 ان 2 بي 1 و ان 2 بي 2. الحدث غرانت اكس اكبر قطعا من ا هو مجموعه امكانيات اوميغا التي يمكن ربطها بالاعداد الحقيقيه الاكبر قطعا من ا. باغ اكزومبل الا خدينا الحدث اكس اكبر قطعا من واحد في ليكزومبل اللي فات، كان غير حاله وحده اللي هي غرانت اكس كيساوي 2، اللي كتعبر لي على السحبه الوحيده اللي فيها كرتين بيضاء، اسافوار بي 1 بي 2. وبصفه عامه خارج داك ليكزومبل اللي شفناه ممكن تكون اكس كتساوي 2 كتساوي 3 اي انسي دو سويت. امثله لبعض المتغيرات العشوائيه. الوغ على حسب التمارين تقدروا تلقاو اما عدد الكرات من واحد اللون في سحبه معينه، او مجموعه الارقام المسجله على كرات السحبه. بحال دابا هزينا قبيله الكره الحمراء اللي مكتوبه فيها واحد، والكره الحمراء اللي مكتوبه بها جوج. الجمع ديال واحد مع 2 تعطيني 3، وباغ اكزومبل غرانت يغريك ديالها هي 3. او لا جداء الارقام المسجله على كرات السحبه دائما في نفس ليكزومبل. في هذا ليكزومبل هذا زد كتساوي 1 في 2 تساوي 2. المهم كاين بزاف ديال لي بوسيبيليتي باش نختاروا المتغيرات العشوائيه في لي زانونسي ديكزارسيس. دونك اللي خصكم تعرفوه هو تطبيق غادي من مجموعه الامكانيات يعني اوميغا نحو ار. دابا نشوفوا شنو هو قانون احتمال متغير عشوائي. الوغ ليكون غرانت اكس متغير عشوائي في اوميغا، نضع اكس اوميغا هما القيم اللي ممكن تاخذها ولا ممكن ياخذها المتغير العشوائي ديالنا غرانت اكس. تحديد قانون الاحتمال المتغير العشوائي غرانت اكس يكمن في ربط كل القيم اكس اي التي تاخذها غرانت اكس باحتمالاتها. الاحتمال ديال غرانت اكس كيساوي اكس اي. الوغ سي تري سامبل. كنشدو ان طابلو كنحطو فيه غرانت اكس في السطر الاول والقيم اللي ممكن تاخذها غرانت اكس. قبيله في ليكزومبل ديالنا كانت عندنا 0 1 و 2، وكنحسبو في السطر الثاني الاحتمال ديال غرانت اكس كيساوي 0، الاحتمال ديال غرانت اكس كيساوي 1، والاحتمال ديال غرانت اكس كيساوي 2. وبصفه عامه الاحتمال ديال غرانت اكس كيساوي اكس 1، وحنا غاديين حتى الاحتمال ديال غرانت اكس كيساوي اكس ان. المهم هادشي كاع ما خصو يخلعكم. اون فا فوار ان بتيت اكزومبل. ليكزومبل ديال قبيله
الا بغيت نحسب الاحتمال ديال غران اكس كيساوي صفر، يعني خصني نحسب الاحتمال نطيح في ان 1 و ان 2. دونك شنو هو الاحتمال ديال غران اكس كيساوي صفر؟ هو الاحتمال هو كاردينال ديال ليفينمون ان 1 ان 2 مقسومه على كاردينال د اوميغا. هنا كنسحبوا تانيا جوج الكرات من بين 4 كرات. دونك كاردينال د اوميغا هو سي ديال 2 من بين 4، والكاردينال ديال ان 1 ان 2 كنسحبوا كرتين سوداء هو السي ديال 2 من بين 2، يعني 1 على 6 الى حسبنا. دونك نلقاو الاحتمال ديال غران اكس كيساوي صفر كيساوي 1 على 6. الاحتمال ديال غران اكس كيساوي 1 هو هاد لا بوسيبيليتي هادي. لاحظوا معايا شحال عندي من امكانيه. عندي امكانيه وحده، جوج الامكانيات، ثلاثه الامكانيات، 4 الامكانيات، يعني 4 الامكانيات على 6 في التوتال. اذا هنايا غادي نلقى شحال 2 على 3، وفي الاخيره عندي 1 على 6 بنفس الطريقه اللي حسبنا بها الاحتمال ديال ان 1 ان 2. دونك هذا هو قانون احتمال المتغير العشوائي غران اكس. وفي لي زيكزارسيس تطيحوا في دي سيتوياسيون بحال هادو، دونك سي اسي فاسيل. والان نمر الى مفهوم الامل الرياضي. لكل متغير العشوائي غران اكس زاد القانون الاحتمال التالي. الامل الرياضي لمتغير عشوائي غران اكس شنو هو لا صوم ديال لي اكس اي مضروبين في بي اي. كل عدد هنا كيضرب في عدد هنا وكنجمعوهم كاملين بيناتهم، هذيك لا صوم كتسمى الامل الرياضي. بالفرنسي كتسمى ليسبيرونس ماتيماتيك، كنرمزوا ليها بغران تو ديال اكس. شوفوا ان اكزامبل. ليكزامبل ديال قبيله شنو هي او ديال غران اكس؟ كنشدو اكس اي كنضربوها في بي ديالها، يعني صفر مضروبه في 1 على 6 زائد 1 مضروبه في 4 على 6 هي 2 sur 3 زائد 2 مضروبه في 1 على 6. كنلقاو في هذا ليكزامبل عندي 2 sur 3 بلس 1 sur 3 يعني 3 على 3 اللي هي 1. دونك شنو هو شنو خصنا نفهموا من هاد ليسبيرونس ماتيماتيك كتساوي 1؟ خصنا نفهموا كمعدل في التجارب كاملين اللي نقدروا نديروهم يمكن انتظار كره بيضاء واحده في العديد من السحابات. يعني او موين غادي نلقاو بزاف د المرات اكس او لا غران اكس كتساوي 1 بزاف د المرات، او لا بزاف د المرات غران اكس كتساوي 0 وبواحد الكيفيه مماثله غران اكس كتساوي 2 حتى هي قريبه ليها. بصفه عامه لا موين ديال غران اكس، المعدل ديال غران اكس غادي يكون هو 1. الان نمر الى مفهوم المغايره. الوغ المغايره ديال غران اكس كنرمزوا ليها في ديال اكس، بالفرنسي كنقولوا فاريونس. شنو كتساوي؟ هي لا صوم مجموع ديال اكس اي ناقص الامل الرياضي ديال غران اكس لو تو كاري مضروبه في بي اي. ونقدروا كذلك نعبروا عليها بهاد لا فورمول اسبيرونس ديال غران اكس او كاري مو اسبيرونس او كاري ديال غران اكس، ياك؟ علما ان ليسبيرونس ديال غران اكس او كاري راه هي اكس ان او كاري بي ان بلس حنا غاديين حتى الاكس ان او كاري بي ان. بصفه عامه اسبيرونس ماتيماتيك ديال اون فونكسيون راه هي اف دو اكس ان بي ان وحنا غاديين اف دو اكس ان بي ان. المهم هذه غير بور فوتر كولتور جينيرال. بالنسبه للانحراف الطرازي سي تري سامبل، كنرمزوا ليه سيغما، بالفرنسي كنسميوه ايكار تيب، كيساوي لا راسين كاري ديال لا فاريونس دو اكس، لا راسين كاري ديال المغايره. نشوفوا ان اكزامبل. الوغ دائما في ليكزامبل البريسيدون شنو هو المغايره ديال غران اكس في هذه الحاله هذه؟ هي لا صوم ديال اكس اي ناقص ليسبيرونس لو تو او كاري بي اي. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نشدو صفر ناقص 1 لو تو او كاري مضروبه في 1 على 6 زائد 1 ناقص 1 لو تو او كاري مضروبه في 4 على 6 زائد 2 ناقص 1 اللي هو ليسبيرونس ديال اكس. كنفكركم ليسبيرونس دو اكس هي 1 في هذا ليكزامبل، لو تو او كاري مضروبه في 1 على 6. افيكتيفمون هادشي اللي كنديرو كنلقاو في الاخير 1 على 3. وإلا بغينا الانحراف الطرازي كنديرو راسين كاري ديال في دو اكس، غادي نلقاو راسين دو 3 sur 3. المهم هادشي سي اسي فاسيل، اون فا لو فوار اون ديتاي في التمارين. اي دونك كنقول لكم نتلاقاو في لابارتي ديال لي زيكزارسيس باش نمارسو شويه هادشي ديال المتغير العشوائي. الى اللقاء.